في فيديو النهاردة هقول لك الطريقة الرسمية والأسرع لتثبيت كلود كود على أنظمة ويندوز في خطوات بسيطة جدا، والأهم من كده هنحل كل المشاكل اللي بتظهر لأغلب الناس عند التثبيت. فيلا ركز معايا ويلا نبدأ الفيديو. في البداية متنساش تعمل لايك واشتراك في القناة. أول حاجة بتفتح مربع البحث بتاع جوجل وتكتب كلود كود بالشكل ده وتعمل بحث. أول نتيجة بحث بتظهر لك كلود كود اوفر فيو، تضغط عليها بالشكل ده. هسيب لكم روابط في التعليق المثبت. اول حاجه هنا بيديك المتطلبات التشغيل بتاعه الاداه عشان تشتغل عندك على البرنامج. هو بيقول لك هنا طريقه التثبيت تقدر تثبتها من خلال الترمينال او الفي اس كود او ديسك توب اب، فاحنا هنثبتها عن طريق الترمينال للويندوز. وهنا عندك خطوات التثبيت، انا هثبتها ممكن تثبتها على ماك او اس او ويندوز باور شيل او من خلال ويندوز سي ام دي. انا هختار ويندوز باور شيل وهنسخ الامر ده. الخطوه اللي بعد كده بتفتح قائمة ستارت عندك وتبحث عن باور شيل بالشكل ده، بتفتحه. وبعد ما تفتح الباور شيل بتاخد اول سطر كود ده اللي مديهولك مكتوب عليه باور شيل، ناخده كوبي ونحطه هنا نلزقه وبعد كده ندوس انتر. طبعا هنا مرضيش يتثبت، بيقول لك انت محتاج جيت باث عشان يتثبت عندك على جهاز الكمبيوتر، وبيديك لينك. اللينك ده بتاخده كوبي، برضه هتلاقيه في التعليق المثبت، وتبدأ تدخل على صفحة اللينك هتلاقي الجيت باش، هتلاقي الجيت تقدر تثبتها بقى عندك. وفي كذا طريقة تثبيت، فالأفضل هتختار أول اختيار اللي هو كليك هير تو داونلود، تضغط عليه بالشكل ده عشان تثبت الجيت. هنا بيديك ان خلاص هنا بيبدأ ينزل عندك الملف على الكمبيوتر. ده شكل الملف بعد ما بينزل. بعد كده بندوس أمر التشغيل. بعد كده هنا بيقولك انت موافق على الشروط والأحكام، لو موافق بتدوس نيكست. هنا المسار اللي هيتحفظ فيه الجيت عندك على جهاز الكمبيوتر، فالمسار ده لو تمام بتدوس نيكست. طبعا هنا بيقول لك محتاج 320 ميجا مساحه، مش مشكله اكيد عندك موجودين. هنا تسيب الخيارات زي ما هي الافتراضيه، بس لو عاوز رمز الجيت يظهر عندك على سطح المكتب بتحدد اول اختيار ده عشان الايقونه بتاعته تظهر عندك. بعد كده بتدوس نيكست. بعد كده نيكست. هنا بيقول لك اي محرر اكواد انت عاوز تثبته عليه او يشتغل معاه. يعني عندك الفي اس كود، عندك فيم، عندك حاجات كتيرة. انا هختار هنا الفيجوال ستوديو كود عشان هو مثبت عندي على جهاز الكمبيوتر. بعد كده بضغط على نيكست. هنا بتعلم على اول اختيار، والاختيار اللي تحته بتسيبه كده ما تعلمش عليه علامة الصح. هنا بيقول لك خلاص هنا اكتملت عملية تثبيت، بدوس فينيش. بيفتح معايا النافذة دي عشان يقول لك ان خلاص الجيت اتثبت. هبدأ اقفلها عادي خالص. هبدأ ارجع تاني مرة على الباور شيل عشان اجرب اثبت كلود كود. هنا بيقول لي خلاص كلود كود اتثبت عندك على الجهاز وكتب لي الفيرجن. هنا بيقول لي في ملاحظة بسيطة لازم تعملها عشان البرنامج يتعرف على مسار التشغيل. فطبعا هنا اعمل رن عشان اجرب اللي هو شغال ولا لا. اخد كده كلود وهيلب كوبي وبعد كده احطهم هنا وادوس انتر. زي ما انتم شايفين اداني هنا بيقول لي ان البرنامج مش متعرف على المسار بتاع كلود كود عندك على الكمبيوتر. هنا بيقول لي عشان تثبته فلازم تاخد المسار ده تحطه عندك في المتغيرات. وطبعا هنا مديك التعليمات عشان تبدأ تعملها. هنسخ انا الاختيار بتاعه متغيرات البيئة، وهبدأ كده هاخد اول نتيجة بحث تظهر لي كده قائمة ستارت اللي انتوا شايفينها دي. بعد كده هنا بنزل تحت خالص واضغط على متغيرات البيئة. بعد كده هنا بختار اول اختيار وبختار باث، وبعد كده بدوس ايديت. بعد كده بتضغط على كلمة نيو. هنا بتبدأ تاخد المسار اللي قلت لك عليه كوبي، اللي هو هنا اهو المسار ده هتاخده كله كوبي، وهنبدأ نعمل له لزق هنا. وبعد كده اوكي اوكي اوكي. خلاص كده بتبقى عندك كده خلاص الأداة خلصت. دلوقتي عشان تشغل الأداة بتكتب كلود عندك في الباور شيل. هنا بيقول لي خلاص ويلكم تو كلود كود، وطبعا كاتب الفيرجن. طبعا عشان هنا بيقول لك بقى في الاعدادات عشان تجرب عندك الدارك مود اللايت مود، تقدر تختار منهم الواجهه بتاعت كلود كود وتثبتها. بعد كده هنا بعد ما بتختار اي سيم انت محتاجه بعد كده بتدوس انتر. هنا تقدر تشغل من خلال
كلود كود اكاونت، ده في اشتراك برو او ماكس او تيم، اي اشتراك فيهم تقدر تضغط على الاختيار الاولاني، ومن خلال الاسهم تقدر تختار برضو الاختيار التاني لو معاك الاي بي اي، والاختيار التالت لو هتشترك عن خلال مواقع خارجية بتسجل دخول من خلالها. طبعا ده من خلال الاي بي اي انا محدده لكم اهو. وفي الفيديو القادم ان شاء الله هقول لكم ازاي تقدروا تستخدموه ويتبرمجوا بيه اللي انت عاوزينه من خلال الاي بي اي.